اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. من الواضح ان حلقات المسلسلات بيكون ليها معجبين كتير، عشان كده احنا النهاردة مكملين في ترشيحات المسلسلات. بس المرة دي احنا هنكمل معاكم في افضل 5 مسلسلات اجنبية جديدة. واللي ما شافش الحلقات المسلسلات اللي قبل كده هيبقى عنده افضل 5 مسلسلات تركية او كورية او حربية او مسلسلات قصيرة. هسيب لكم في وصف الفيديو لينكات للحلقات دي. النهاردة بقى جبنا لكم افضل 5 مسلسلات اجنبية جديدة تستحق المشاهدة، كلها مسلسلات من انتاج 2023. نوعنا في الاختيارات ما بين الدراما والرعب والجريمة والحربي. حلقة حلوة قوي، ولو ليكوا اختيارات تانية سيبوها لنا في الكومنتات. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس اخترنا مسلسل جريمة وغموض مكون من 8 حلقات. بتدور فكرة المسلسل حوالين ألغاز دوامة الزمن، وبيحكي المسلسل عن 4 محققين في 4 فترات زمنية مختلفة بيكتشفوا جثة واحدة في شارع من شوارع لندن. يعني نفس الجثة دي بيلاقوها مقتولة في نفس الشارع بس في 4 فترات مختلفة على مدار 163 سنة. بتبدأ الموضوع سنة 1890 بالمفتش إدموند، وبعد كده سنة 1941 لما بيستدعوا المحقق كارل وايتمان عشان جثة مجهولة. وبعد كده ظهرت في 2023 لما بتلاقي المحققة شهرة حسن جثة في شارع لونج هارفيست. وأخيرا في سنة 2053 بتكتشف المحققة إيريس جثة غريبة جدا في شارع لونج هارفيست برضو. يا ترى بقى إيه حكاية الجثة دي وإيه حكاية الشارع ده؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الرهيب ده. Until the truth is discovered. It's hard to grasp, isn't it? But I'm going to tell you everything. It's going to blow your mind. في المركز الرابع معانا مسلسل دراما تاريخي حربي مكون من 4 حلقات بس. بيحكي المسلسل قصة ماري لور، ودي بنت عامية عايشة في باريس جنب متحف التاريخ اللي بيشتغل فيه أبوها، عشان بعد ما يدخل الألمان باريس يهربوا معاهم ألماظة أسطورية عشان يحموها من سرقة الألمان ليها، عشان يفضلوا ماري وأبوها يهربوا من الضباط الألمان اللي عايزين الألماظة دي بأي تمن، ويفضلوا يهربوا لحد ما يروحوا عند عمهم اللي عايش في سانت مالو بيشتغل هناك في بث إذاعة سري كجزء من المقاومة، عشان وهي في سانت مالو تصطدم حياة ماري بجندي ألماني اسمه فيرنر اللي جنده نظام هتلر عشان يدوروا على أي بث سري أو غير قانوني. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل لهم وإيه حكايتهم؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل. Give up to these monsters. France does not belong to them. Someone from our generation who thought if you talk reason, then maybe the insanity of this woman come to an end. I don't know how long I have, but I will remain here, where it all began. This is where it ends. Know you are out there. There is no escape. The most important light is the light you cannot see. في المركز الثالث معانا مسلسل دراما كوميدي مكون من 10 حلقات. بتدور أحداث المسلسل حوالين الدكتور النفسي جيمي اللي بيمر بأزمة كبيرة جدا بعد ما فقد مراته اللي ماتت في حادثة سير، وسابته وحيد مع بنته المراهقة أليس. جيمي شغال في عيادة نفسية مع 2 من زمايله، هي غابي المرحة الذكية جدا وأكتر واحد بيسانده في الدنيا وهو العجوز فيل. بعد ما عدى سنة على وفاة مراته حس جيمي بالضياع نتيجة انه بقى بعيد جدا عن بنته اللي ما بقاش يعرف عنها حاجة تقريبا، وبعيد عن أصحابه. بسبب إحساسه بالذنب الكبير ده وخصوصا ناحية بنته قرر جيمي يرجع لحياته تاني
ويحاول يتغلب على الحزن ده، وقرر بقى انه يساند كمان المرضى بتوعه اللي اتأثروا برضه بأزمته ده، بس قرر المرة دي يساعدهم بطريقة جديدة وغريبة جدا. يا ترى بقى ايه هي، وهل هينجح يرجع حياته تاني ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده. My patients are really thriving. This thing I'm doing is really working. I'm right behind you! Nobody gets through this life unscathed. I can't remember Mom's laugh. I can feel her slipping away. You're faced with around you, or are you gonna face it, come through the other side? It's nice to see you have your spark back. Just gonna leave your car here? I'm a white guy in Pasadena. The cops will probably just take it back to my house for me. Must be nice. في المركز التاني اخترنا مسلسل دراما كوميدي بس حلو جدا، مكون من 10 حلقات. بيبدأ المسلسل بظهور داني تشو، وده مقاول بيمر بأزمة مالية كبيرة جدا في شغله. كان بيرجع شوايات وأجهزة كده جايبهم من مركز تجاري، ولما الراجل البياع رفض يرجعهم له عشان معهوش وصل الشراء، ركب عربيته وهو متنرفز جدا وجاي يرجع بالعربية لورا في الباركينج. وهو راجع كان هيخبط عربية مرسيدس. اللي سايق العربية المرسيدس دي بعد ما اديته شوية كلاكسات شتيمة على كام حركة خارجة كده، عم داني ده ولع نار وفضل ورا المرسيدس اللي فضلوا يهربوا من بعض زي كده عربيات الشرطة بالظبط، لحد ما اخد الرقم بعد كده عشان يعرف اللي كان سايق العربية دي واحدة ست كمان واسمها ايمي، اللي هيتحول بعد كده الخناقة العبيطة دي اللي ما بينهم لجره رهيب بين الاتنين، وكل واحد هيبقى عايش بس عشان يدمر حياة التاني. يا ترى بقى ايه سبب كل ده؟ كل ده هتعرفه في احداث المسلسل الروعة ده. I would love to let this go, but actions have consequences. I just can't understand what those people are so angry about. Bitch-ass handyman pissing on my hardwood floor? This is European. Oh, mother... I found ways to manage my stress. You're born, make choices, and suddenly you're here. This is fun! Maybe we're not normal. Maybe normal people are just delusional. You started this. Me. Yeah. Okay, you're the one who backed into me like a psycho. You're the one that flipped me off all roided out and Are you guys leaving, or are you just gonna sit there? What'd you say? What'd you say? Say it again! I dare you to say it again! في المركز الأول اخترنا مسلسل رعب رهيب مكون من 8 حلقات. بتدور أحداث المسلسل في الفترة ما بين الخمسينات وسنة 2023، وبنتعرف فيه على العيلة الرأسمالية الغنية جدا، عيلة أشر، وعلى رأسها رودريك أشر، الرئيس التنفيذي لواحدة من أكبر شركات الأدوية في العالم، اللي قدر يبني إمبراطورية كبيرة هو وأخته، واللي عشان يعملوا الإمبراطورية دي عملوا كل حاجة غلط ممكن تتخيلوها عشان يبنوا العيلة دي. العيلة اللي فجأة وبدون أي مقدمات بيشوف رودريك ولاده الستة وهم بيموتوا واحد ورا التاني وفي خلال أسبوعين بس، وده اللي خلاه يطلب يشوف المدعي العام سي أوجست عشان يعترف له بالتاريخ الإجرامي المرعب للعيلة دي وإيه اللي حصل لهم. يا ترى بقى إيه اللي حصل ومين موت أولاده بالشكل ده؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده اللي يستحق وبكل جدارة يكون هو الأول معانا النهاردة في حلقة النهاردة. Knows everything. It's time, Roderick. What did you do? I'm afraid you're ringside for my reckoning, old friend. I don't even own anything Funeral Black. Wait, that's not true. It's just fucking satin. Satin is silk for poor people, and no one should wear it to a funeral unless they died in it. Are we safe? If we don't stop her, you won't have a family left. Frankly, I think you've forgotten what I am. Nevermore. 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 The House of Usher. May it rest in peace. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات،
ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.